بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الكرام الطيبين وعلى صحابته الغر الميامين. فضيلة الإمام محمد متولي الشعراوي يرحمه الله هو عالم دين ووزير أوقاف مصري سابق، يعد من أشهر مفسري معاني القرآن الكريم في العصر الحديث، حيث عمل على تفسير القرآن الكريم بطرق مبسطة وعامية، مما جعله يستطيع الوصول لشريحة أكبر من المسلمين في جميع أنحاء العالم العربي. لقبه البعض بإمام الدعاة. ولد الإمام محمد متولي الشعراوي في 15 من أبريل من عام 1911 ميلادية بقرية دقادوس مركز ميد غمر بمحافظة الدقهلية بمصر. حفظ القرآن الكريم في 11 من عمره في عام 1922 من الميلاد. التحق بمعهد الزقازيق الابتدائي الأزهري، وأظهر نبوغا منذ الصغر في حفظه للشعر والمأثور من القول والحكم. ثم حصل على الشهادة الابتدائية الأزهرية سنة 1923 من الميلاد، ودخل المعهد الثانوي الأزهري، وزاد اهتمامه بالشعر والأدب، وحظي بمكانة خاصة بين زملائه، فاختاروه رئيسا لاتحاد الطلبة ورئيسا لجمعية الأدباء بالزقازيق. وكان معه في ذلك الوقت الدكتور محمد عبد المنعم خفاجي، والشاعر طاهر أبو فاشا، والأستاذ خالد محمد خالد، والدكتور أحمد هيكل، والدكتور حسن جاد، وكانوا يعرضون عليه كل ما يكتبون. كانت نقطة تحول في حياة الشيخ الشعراوي عندما أراد والده إلحاقه بالأزهر الشريف بالقاهرة، وكان الشيخ الشعراوي يود أن يبقى مع إخوته لزراعة الأرض، ولكن إصرار الوالد دفعه لاصطحابه إلى القاهرة ودفع المصروفات وتجهيز المكان للسكن، فما كان منه إلا أن اشترط على والده أن يشتري له كميات من أمهات الكتب في التراث واللغة وعلوم القرآن، وكذلك التفاسير وكتب الحديث النبوي الشريف، كنوع من التعجيز حتى يرضى والده بعودته إلى القرية. لكن والده فطن إلى تلك الحيلة واشترى له كل ما طلب، قائلا: أنا أعلم يا بني أن جميع هذه الكتب ليست مقررة عليك، ولكني آثرت شراءها لتزويدك بها كي تنهل من العلم. وهذا ما قاله الشيخ الشعراوي في لقائه مع الصحفي طارق حبيب. ثم التحق الشعراوي بكلية اللغة العربية سنة 1937 من الميلاد، وانشغل بالحركة الوطنية والحركة الأزهرية. فحركة مقاومة المحتلين الإنجليز سنة 1919 من الميلاد اندلعت من الأزهر الشريف، ومن الأزهر خرجت المنشورات التي تعبر عن سخط المصريين ضد الإنجليز المحتلين. ولم يكن معهد الزقازيق بعيدا عن قلعة الأزهر في القاهرة، فكان يتوجه وزملاؤه إلى ساحات الأزهر وأروقته، ويلقي بالخطب مما عرضه للاعتقال أكثر من مرة. وكان وقتها رئيسا لاتحاد الطلبة سنة 1934 من الميلاد. تزوج فضيلة الإمام محمد متولي الشعراوي وهو في الثانوية بناء على رغبة والده الذي اختار له زوجته، ووافق الشيخ على اختياره لينجب 3 أولاد وبنتين. الأولاد هم سامي وعبد الرحيم وأحمد، والبنتان هن فاطمة وصالحة.
وكان الشيخ يرى أن أول عوامل نجاح الزواج هو الاختيار والقبول من الطرفين والمحبة بينهما. تخرج عام 1940 من الميلاد، وحصل على العالمية مع إجازة التدريس عام 1943 من الميلاد. بعد تخرجه عين الشعراوي في المعهد الديني بطنطا، ثم انتقل بعد ذلك إلى المعهد الديني بالزقازيق، ثم المعهد الديني بالأسكندرية. وبعد فترة خبرة طويلة انتقل الشيخ الشعراوي إلى العمل في السعودية عام 1950 ليعمل أستاذا للشريعة في جامعة أم القرى. اضطر الشيخ الشعراوي أن يدرس مادة العقائد رغم تخصصه أصلا في اللغة العربية، وهذا في حد ذاته يشكل صعوبة كبيرة، إلا أن الشيخ الشعراوي استطاع أن يثبت تفوقه في تدريس هذه المادة لدرجة كبيرة لاقت استحسان وتقدير الجميع. وفي عام 1963 من الميلاد حدث الخلاف بين الرئيس جمال عبد الناصر وبين الملك سعود، وعلى إثر ذلك منع الرئيس جمال عبد الناصر الشيخ الشعراوي من العودة ثانية إلى السعودية، وعين في القاهرة مديرا لمكتب شيخ الأزهر الشريف الشيخ حسن مأمون في ذلك الوقت. ثم سافر بعد ذلك الشيخ الشعراوي إلى الجزائر رئيسا لبعثة الأزهر هناك، ومكث بالجزائر حوالي 7 سنوات قضاها في التدريس. وأثناء وجوده في الجزائر حدثت نكسة يونيو 1967 من الميلاد، وقد سجد الشعراوي شكرا لأقصى الهزائم العسكرية التي منيت بها مصر، وبرر ذلك في حرف التاء في برنامج من الألف إلى الياء بقوله بأن مصر لم تنتصر وهي في أحضان الشيوعية، فلم يفتن المصريون في دينهم. وحين عاد الشيخ الشعراوي إلى القاهرة وعين مديرا لأوقاف محافظة الغربية فترة، ثم وكيلا للدعوة والفكر، ثم وكيلا للأزهر الشريف، ثم عاد ثانية إلى السعودية حيث قام بالتدريس في جامعة الملك عبد العزيز. وعن تفسير فضيلته للقرآن الكريم اعتمد في تفسيره على عدة عناصر، من أهمها اللغة كمنطق لفهم النص القرآني، ومحاولة الكشف عن فصاحة القرآن وسر نظمه، الإصلاح الاجتماعي، رد شبهات المستشرقين، يذكر أحيانا تجاربه الشخصية من واقع الحياة، والمزاوجة بين العمق والبساطة، وذلك من خلال اللهجة المصرية الدارجة، ضرب المثل وحسن تصويره، الاستطراد الموضوعي، النفس الصوفي، الأسلوب المنطقي الجدلي. أما بالنسبة للوظائف التي شغلها فضيلته فقد عين مدرسا بمعهد طنطا الأزهرية وعمل به، ثم نقل إلى معهد الأسكندرية، ثم معهد الزقازيق. أعير للعمل بالسعودية سنة 1950 من الميلاد، وعمل مدرسا بكلية الشريعة بجامعة الملك عبد العزيز بجدة. عين وكيلا لمعهد طنطا الأزهري سنة 1960 من الميلاد. عين مديرا للدعوة الإسلامية بوزارة الأوقاف سنة 1961 من الميلاد. عين مفتشا للعلوم العربية بالأزهر الشريف عام 1962. عين مديرا لمكتب الإمام الأكبر شيخ الأزهر حسن مأمون عام 1964 من الميلاد. عين رئيسا لبعثة الأزهر في الجزائر عام 1966 من الميلاد. عين أستاذا زائرا بجامعة الملك عبد العزيز بكلية الشريعة بمكة المكرمة عام 1970 من الميلاد. عين رئيس قسم الدراسات العليا بجامعة الملك عبد العزيز عام 1972 من الميلاد. عين وزيرا للأوقاف وشؤون الأزهر بجمهورية مصر العربية عام 1976 من الميلاد. عين عضوا بمجمع البحوث الإسلامية عام 1980 من الميلاد. اختير عضوا بمجلس الشورى بجمهورية مصر العربية عام 1980 من الميلاد. عرضت عليه مشيخة الأزهر وعدة مناصب في عدد من الدول الإسلامية، لكنه رفض وقرر التفرغ للدعوة الإسلامية. حفر الشيخ الشعراوي اسمه بحروف من ذهب لأنه نطق بالإسلام الصحيح وسط دعوات بغيضة ودموية، ووسط دعاو شاذة ملأت آفاق القرن العشرين وبعده، وهي أبعد ما تكون عن رسالة الإسلام الوسطية. رحم الله الشيخ الشعراوي جزاء ما قدمه للدعوة الإسلامية ولا يزال رغم رحيله.
وعلى وعد باللقاء في الفيديو الأول لسلسلة تفسير القرآن الكريم لفضيلة الإمام محمد متولي الشعراوي رحمه الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.